السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديو ديال الشروحات ديال ماده كونطابيلتي جنرال بالنسبه للمستوى الثانيه بكالوريا علوم اقتصاد التصدير. الوغ الدرس ديال اليوم غادي نشوفوا لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر. ديجا عندي دو تيب دو تيتر، كاينين لي تي بي لي تيتر دو بارتيسيباسيون اللي كاينين في دوزيام كلاس، يعني اللي كاينين في لي زيليمون سوبيريور ا 12 موا، وعندي لي تي في بي اللي كاينين في لاكسيف سيركولون، يعني لي زيليمون اللي نون ديورابل يعني انفيريور ا 12 موا. الوغ شنو غادي يكون مطلوب مني؟ ديجا ملي كتشري اون اكسيون من المارشي فينونسي، الوغ هاد لاكسيون هادي كتقدر تزاد في القيمه ديالها. مثلا شريت اون اكسيون ب 100 درهم تقدر تولي ساويه 110 دراهم، دونك انا رابح فيها 10 دراهم. داك كوم يمكن عاوتاني تنقص من القيمه ديالها، بعد ماشي تساوي 100 درهم ولا تساوي 90 درهم، انا خاسر فيها 10 دراهم. دونك هذيك خاسر فيها 10 دراهم سي اون بيرت بروبابل بالنسبه ليا، حيت انا مازال ما بعت لاكسيون، ولكن نهار غنبيعها غنخسر فيها داك اللي ديالها. دونك سي اون بيرت بروبابل. وشنو قلنا بالنسبه لي بيرت بروبابل؟ هما لي بروفيزيون. الوغ شنو خصني نعرف ندير؟ خصني نعرف نخدم ليطا دي كريونس اللي هو الطابلو هذا. هاد لابارتي هادي كونساكريتها لي زانفورماسيون كونسيرون ليكزارسيس ديالنا. دونك سا سخا ان اكزارسيس انتروداكتيف اللي غادي نحاولوا ما امكن اننا نفهموا الدرس كامل انطلاقا من هاد التمرين هذا. غادي نحاول نقسم لا فيديو دو بارتي. La première partie هو l'état des crayons, ça table غادي نشوفوها دابا، و la deuxième partie sera dédiée à l'écriture comptable, يعني الريغولاريزاسيون ديال لي تيتر. غادي نشوفو ديك الساعه شنو هما لي زيكريتور كونطابل اللي كاينين، لي زيكريتور كونسيرون لا سيسيون اكسيتيرا. الوغ نبدا دابا نشرح لا ستركتور ديال الطابلو. عندي هنا لا ناتور ديال لي تيتر، عندي هنا لا ناتور ديال لي تيتر هما لي تي بي. كاينين سي دي يعني اللي بعناهم حنايا و نون سي دي شنو بقاو شنو كونسيرفينا حنايا. هادو لي زانفورماسيون كونسيرنون لاكيزيسيون. هذا سي البري يونيتير ديال كل اكسيون شريتها ب 700 درهم، شحال من اكسيون بعت 100 درهم، كل اكسيون خليت عندي شريتها ب 700 درهم، حيت نورمالمون هذاك الشيء اللي شريتو وداك الشيء بلوتو داك الشيء اللي خليتو عندي وداك الشيء اللي بعتو شريتهم بلا ميم فالور 700 درهم 700 درهم، سوف كو بعت 100 وبقاو لي 200. دونك على باز كانوا عندي 300 اكسيون. هادو كونسيرنون لي تي بي. ديجا في ليطا دي تيتر كو سو سوا عندي نفس الكالكول بالنسبه لي تي بي و لي تي في بي. انسويت عندي لي تي في بي بعت منهم 150، هو لو نومبر بعنا 150 وكونسيرفينا 250، ولكن شريتهم 340 340. هنا غادي نشوفوا الكالكول ديال البروفيزيون كي غادي نديرو نحسبوا لا نوفيل بروفيزيون اي لونسيان بروفيزيون، وهنا لاجوستمون واش دوطاسيون لا روبريز غادي نشوفوا من بعد. هنا لي زانفورماسيون كونسيرنون هاد لي تيتر. بالنسبه لي سي دي هادو بعدا لو كور في 2019 يعني لو كور بورسيي راه هو اللي شفتو في ليكونومي جينيرال، هو البري ديال لاكسيون. لو كور بورسيي هو لو بري. لو كور في 2019 شحال ولات تساويه، في 2018 شحال كانت تساويه. هادو لي زوبسيرفاسيون اللي غادي نشوفوهم باغ لا سويت. الوغ نبدا باول اكسيون، عندي لي تي بي سي دي. نبدا بلا بروفيزيون جديده، غادي ندير الكالكول ديال لا بروفيزيون جديده. الوغ هنا جو في با كالكولي دو نوفيل بروفيزيون. علاش؟ انا لاكسيون بعتها ما بقاتش عندي، دونك علاش غنحسب لا بروفيزيون؟ كار نكتب هنايا كار ce sont des actions CD. Je m'excuse pour donc فين ما تكون CD ما نحسبش بروفيزيون جديده، باش يحسب هذه عاوتاني تي في بي سي دي ما غاديش نحسب بروفيزيون جديده. داكوغ اجي نكمل هنا. دابا لا بروفيزيون ديال 2018 هي داك لا بيرت بروبابل ديالك، غادي ندير الحسبه. نورمالمون غادي نشوف بشحال شريتها اللي هو البري داشا اللي هو البري يونيتير موان لو كور ديال 2018 فوا لو نومبر. نكتب لابريفياسيون سي بري داشا موان لو كور فوا لا كونتيتي. داكوغ شنو هو لو بري داشا؟ سي 700 درهم. شحال هو لو كور ديال 2018؟ سي 690 فوا لو نومبر اللي هو 100 غادي تعطينا 1000. دونك دوطاسيون لا روبري شنو قلنا؟ كنديرو لا نوفيل بروفيزيون موان لونسيان بروفيزيون. خرجنا بريزولتا بوزيتيف، دونك سي اون دوطاسيون. خرجنا نيجاتيف سي روبريز. 0 موان 1000 سي موان 1000. وغادي تجينا روبريز ديال 1000.
Alors هنا غنحتاج غير هاد لي زانفورماسيون هادو. هادشي ديال هاد لي زوبسيرفاسيون هادو كونسيرنون لا سيسيون اللي غادي نحتاجو حتى الريغولاريزاسيون ديال لا سيسيون. اي بور فو دير عندي 7 لي زيكريتور كونطابل في التوتال في هاد لا بارتي. دوطاسيون ريبريز بالنسبه للي تي بي، دوطاسيون ريبريز بالنسبه للي تي في بي. La session ديال لي تي بي فيها 2 écritures comptables, session et sortie, ou la régularisation de la session ديال لي تي في بي فيها une seule écriture اللي كتجمع لي session et sortie. Donc ندوز لا دوزيام لين. Pour les accents non cédés, ce sont des accents conservés. Donc, il la provision جديدة. Il y a le prix d'achat moins le cours fois la quantité. Je vois le prix d'achat, c'est 700 dirhams. Moins le cours, le cours 2019, c'est 695. 695 fois le nombre, les voix, 200. Allez, j'ai 5 fois 200, donc c'est 1000. Ensuite, la provision de 2018. On dit la même chose, c'est 700, le prix d'achat, moins le cours, les rois 690 fois le nombre, les rois 200, égale 2000. Wesh, dotation de la reprise, provision جديدة, on a des marges positives, c'est dotation, marge négative, c'est reprise. Donc 1000 moins 2000, c'est moins 1000. Donc reprise vient 1000. De la même façon, on va dire que c'est le TVP, mais qui ne touche le travail, c'est juste l'écriture comptable qui est. Alors, vous dites que le TVP, c'est D. On a dit que c'est une provision générale, là, c'est la provision que démarre. Les le prix d'achat moins le cours fois la quantité. Alors, 340 moins 345 fois la quantité, il y a 150. D'accord. Je vais vous dire les provisions. Les provisions, ce sont des pertes probables. واش انا خاصه في هذا لو كا هذا شريت لاكسون 340 درهم ولا تساوي 345 درهم انا رابح فيها 5 دراهم دونك جو في با كونستيتوي دو بروفيزيون لا كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون كدير على لا بيرت ماشي على لو كان دونك هنا نضرب على هذا لو كالكول هذا ما غاديش نحسب لا بروفيزيون كار لو كور dépasse le prix d'achat. C'est provision. Mais quand le cours dépasse le prix d'achat, c'est une provision. Alors, dotation de la reprise, mi-dotation, mi-reprise. Le dernier cas, pour les actions non cédées, la provision il y a 340, donc prix d'achat c'est 340 moins 330 fois le nombre, il y a 250 fois 250. Dit donc 10, donc c'est 2500. Là, c'est la même chose. Je suis sur 240 ou le Saoui, 345. La même chose, mais alors, 2500 moins 0, c'est 2500, donc dotation de 2500. Alors, comme ça, on va la deuxième partie concernant la régularisation des écritures comptables, des TP pour les TVP. Sauf dans la deuxième partie de l'exercice, il n'y a pas ce journal les écritures de régularisation relatives au titre de participation. Au titre, que ce soit titre de participation et TVP. Alors, on a au total des écritures comptables. Alors, c'est vraiment dotation reprise. Dotation reprise. Alors, dotation les TP, reprise des TP. Dotation des TVP ou reprise des TVP. Et nous, je vais la partie de la et voilà justement. Ce que je vais نشوف نبدا اول حاجه بلا تي بي لي تي بي شنو عندي reprise donc المجموع سي 2000 غادي نجي ليكريتور ديال لا reprise donc déjà عندي هنايا dotation d'exploitation dotation aux provisions ce sont pas des dotations d'exploitation mais DAP pour dépréciation des immobilisations financières provision pour dépréciation des TP. La reprise qui est l'inverse. Provision pour dépréciation des TP, reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières. Alors, concernant les numéros de compte, je ne suis pas obligé à les faire. Déjà, quand on lit l'extrait du plan comptable, c'est les classes qui sont la dotation classe 6, provision c'est classe 2. Provision classe 2.
reprise c'est classe 7. Je me suis نقلب عليها directement. D'accord, هادو ديال les TP. Ensuite TVP, la même chose, dotation provision pour dépréciation des TVP, provision pour dépréciation des TVP. Concernant la reprise, provision pour dépréciation des TVP, reprise sur provision pour dépréciation des TVP. دابا انا علاش نكتب لي زيكريتور كاملين واخا ما غنحتاجهمش كلهم انا شنو عندي هنايا ما عنديش دوطاسيون مي او كاو كانت عندي الدوطاسيون كنت غادي ندير المونطون ديال لا دوطاسيون هنايا المونطون ديال لا دوطاسيون هنايا غادي نجي اللي بالي غادي ندير دوطاسيون de l'exercice. Bien sûr, ما ننساش la date اللي هي le 31/12/2019. Ensuite, je عندي reprise. عندي reprise 1000. Donc 2000. غادي نجي لهنا غادي نجمعهم. غادي نجمع لي تي بي بوحدهم ولا تي في بي بوحدهم. غادي نديرو هنايا 2000 et 2000. هنا reprise de l'exercice. قلنا على اللي بالي c'est juste le titre de l'opération. C'est dotation de l'exercice, suivant état des titres librettés. Maintenant, une dotation de l'exercice, reprise de l'exercice. Ensuite, concernant les TVP, je vous dis directement une seule dotation liée à 2500. Et on dit l'écriture à 10 points. Alors, dotation, on dit 2500. 2500. On dit derrière, dotation de l'exercice. Bien sûr, 2019. Concernant la reprise, au cas où quand on dit j'ai reprise, vous allez dire le montant dialogue, reprise, reprise, on va dire reprise de l'exercice. Alors, نتمنى يكون تكونوا نوطيتيو هذا الشيء باش ملي نجي نشرح لا سيسيون اللي فريمون خصها بزاف ديال الشرح يكونوا قدامكم لي طوني سي بون. الوغ وصلت لا ديرنيير بارتي من ليكزارسيس عندي سي ريغولاريزاسيون ديال لا سيسيون ديال لي تي بي ولا تي في بي. الوغ قسمت الطابلو على ثلاثه. لا بروميير بارتي غادي نشوفوا لا ريغولاريزاسيون ديال لا سيسيون ديال لي تي بي كامله. غادي نشوفوا عاوتاني لا ريغولاريزاسيون ديال لي تي في بي اي بار لا سويت لي زانفورماسيون اللي عندي. Alors, je m'excuse. Donc, نبدا اول حاجه هنا في لي زوبسيرفاسيون خليت غير لي زانفورماسيون اللي غادي نحتاجو. الا لاحظتوا قبيله في الطابلو اللي كان عندي ليطا دي كريونس كانوا مكتوبين لي زانفورماسيون اللي ما احتاجيتهمش بحال دابا هادشي لي زانفورماسيون كونسيرنون لا سيسيون. داك لو بري دو سيسيون ne doit pas figurer dans l'état des titres. غنحتاجو غير في ريغولاريزاسيون ديال لا سيسيون. داكور نبدا اول حاجه بلا ريغولاريزاسيون دو لا سيسيون دي تي بي. هنا باردون عندي دو زيكريتور كونطابل اللي هما لا سيسيون كدار بوحدها ولا سورتي كدار بوحدها. نبدا بلا سيسيون. نورمالمون لوبيراسيون كومون سا سباس. انا عندي دي زاكسيون ما حطهمش في الدار نو عندي في ان بورتفوي شي لا بنك ديالي كنعيط لهم الوف مثلا بيعوا لي 100 اكسيون سي تي ام مثلا. هما كيتكلفوا لوبيراسيون شنو كيديروا؟ كيبيعوا لك لاكسيون بحال دابا سي دي او بري كيبيعوا لك لاكسيون بواحد الثمن بحال هنا باعوا لنا ب 690 درهم خداو لا كوميسيون ديالهم اور تاكس اللي هي 2 درهم وفاكتوراو عليك لا تي في 10% في لي سيرفيس بانكير. الوغ ليكريتور ديال لا ريغولاريزاسيون دو سيسيون ديال لي تي بي ما كتبدلش. هاد دو زيكريتور اول حاجه نكتب عاد نجيستيفير لي كالكول ديالي من تحت. شنو غادي ندير؟ اول حاجه نبدا بها نبدا بلا سيسيون اللي هي ساهله. ناخذ هنا برانسيب ديكيليبر يعني اللي غنكتبو هنا ولا نكتبو هنا. Alors, l'oula dit c'est le prix d'achat fois la quantité vendue, ou le nombre cédé. On dit non, c'est pas de QV, la quantité vendue, ou le cédé. Donc, le prix d'achat, on dit chou, on a déjà LTP. Le prix d'achat, c'était 1000 dirhams. C'était 700. Oh, pardon. C'était 700 dirhams. La quantité vendue, le nombre, c'était 100. Voilà, 70,000. Voilà, 70,000. Donc 70 000 dirhams, تكتب هنا وتكتب هنا. Parfait. شنو ناقصني هنايا؟ اللي بالك هنا sortie de 100 actions
TP, pardon, TP, CD. هنا غادي ندير دابا الريغولاريزاسيون ديال لا سيسيون. دابا في لا سيسيون اول حاجه نبدا بها باش نسهل عليا لي كالكول غادي نبدا بهادي produit de cession des immobilisations financières. Déjà on cherche la structure banque, service bancaire, état TVA récupérable sur charge, produit de cession des immobilisations financières. Alors نبدا بهادي هي الاولى ندير لنا حداها جوج و 2. هنا دائما شنو كندير؟ سي البري de cession fois la quantité vendue. Le prix de cession fois la quantité vendue. D'accord, شنو هو le prix de cession عندي هنايا؟ c'est 690. Donc غادي ندير هنا 690 fois 100, ça fait 69 000. غادي نكتبها هنا 69 000. Ensuite غادي ندوز للسيرفيس بانكار هو الثالث. السيرفيس بانكار هو السمساره ديال لا بانك باعت واحد الحاجه خصها تاخذ لا كوميسيون ديالها. شحال خدا بجوج دراهم على كل اكسيون باعوا لنا؟ شحال باعوا لنا اكسيون في الطوطال؟ باعوا لنا 100 اكسيون، دونك خداو جوج دراهم على كل اكسيون اللي هي في الطوطال غادي تجينا 200 درهم. هادي ما عندناش شي قاعده عامه، سا ديبون دوبسيرفاسيون، اما يقول لك مثلا 2 دراهم، اما يقول لك 3 دراهم، ولا يقول لك اون بورسونتاج مثلا 1% من البري دو سيسيون، نيمبورط. الوغ هنا شنو غادي ندير؟ سيرفيس بانكار ايغال سيرفيس بانكار هو جوج دراهم فوا 100 اكسيون، اللي هي 200 درهم. غادي يجي لهنا وغادي نكتب 200 درهم. داكوغ. تي في شحال عندي في لي سيرفيس بانك؟ تي في على السيرفيس بانكار 10%. غادي ندير هنا 4 الوغ تي في شحال كان عندي سيرفيس بانكار؟ 200 درهم، نضربو في 10% يعطيني 20 درهم. غادي نكتب هنا 20 درهم. الوغ برانسيب ديكيليبر توتال ديبي ايكال توتال كريدي، يعني لا بانك بعتيك داكشي ب 69000 درهم، خدات السيرفيس بانكار ديالها وخدات لا تي في وداكشي اللي بقى لك غادي يحطولك في الكونت بانكار ديالك. دونك غادي ناخد 69000 غنقص منها 220، غادي تجي هي 28780. الله 800 ياك. هنا في اللي بالك ندير ثاني تبقى باينه قدامكم. دونك 5 برانسيب ديكيليبر قلنا 69000 درهم نقص منها 200 درهم ولا 20 درهم عطاتني 68780. غادي نكتبها هنايا ديجا مكتوبه. شنو بقى لي اللي بالك؟ سيسيون de 100 actions TP. Alors هذه هي لا سيسيون ديال تي بي، عقلوا عليها. من الاحسن انكم تحفظوا لي زيكريتور كونطابل، مي لي مونطون غير خصني نعرف انا كيفاش ندير نعمرهم. باغ لا سويت غادي ندوز لا ريغولاريزاسيون ديال لي تي في بي. Alors concernant la session ديال لي تي في بي عندي اون سول écriture اللي كنجمع فيها سيسيون اي سورتي. هنا خليت واحد لا لين خاويه غادي نشوف علاش من بعد. اول حاجه نبدا بها هو تي في بي. دايما هنا الوغ نبدا الاولى سي البري داشا فوا لا كونتيتي فوندو. شحال هو البري داشا ديال لي تي في بي؟ انا خليت لي زانفورماسيون قدامي 340 درهم. الوغ 340 درهم فوا شحال اكسيون بعت؟ 150 فوا 150 غادي تعطينا نحسبوها. Alors, 340 fois 150, 51000. Donc, 51000 درهم. غادي نكتبوها هنا. Alors, deuxième calcul limite, bien sûr, de préférence نتبعوا هاد لا ستركتور اللي عطيتكم انا. كون صا ماشي كل مره تبقى تسبق بحاجه، ما يحفظهم انت بواحد لا ستركتور معين باش ما عمرك ما تنسى شي حاجه. دونك الثانيه
اللي هي هاد السطر هذا اللي عندي هنايا انا غادي ندير هنا 2. هاد السطر سا ديبون الريزولتا اللي غيخرج لي هذا سي لو ريزولتا de session. Alors, في الريزولتا دو سيسيون غادي نشرحها هنايا. واش ربحت اسكو جي رياليزي ان بلو فاليو ولا ان موان فاليو. غنشوف انا بشحال واش ربحت ولا خسرت باش نشوف واش عندي ان برودوي ولا اون شارج. دونك لو ريزولتا دو سيسيون عندي سي égal c'est le prix de cession moins le prix d'acquisition fois la quantité vendue. ماركر بعتو انا 12 درهم باش نعرف راسي شحال بعت فيه غادي نشوف شحال بعتو وناقص بشحال شريتو. دونك بري دو سيسيون عندي سي 345 ناقص البري داشا هو 340 fois la quantité vendue il y a 150 غادي تجينا 5 voilà c'est 700 نديرها بلو سين ديالها c'est 750 plus-value. Alors plus-value شنو غادي ندير هنا برودوي غنكتب هنا بالخطه غتكتب في الديبي في كريدي باغمون برودوي net sur cession des TVP. Alors, produit net sur cession des TVP. Classe 7, bien sûr. 7385. وكانت خرجت نيجاتيف غادي نكتبها غير هنايا باش نبقى باينه. سي سيتي موان غنكتبو في الديبي هاد لو كونت اللي غادي ندير. الوغ سي سيتي في الديبي غادي ندير هاد لو كونت هذا اللي هو 6385 شارج net sur cession des TVP. Donc ça dépend du résultat d'hier. Quand je rajoute négatif, je vais dire débit charge net sur cession TVP. Je me rends compte que le reste, c'est la même chose. D'accord, charge net 750. 750. D'accord, concernant le reste, je vais dire que je suis donc on va directement le service bancaire 3 services bancaires égale chaque alumni cédé au prix de 345 dirhams, commission hors taxe 3 dirhams par action. Donc 3 dirhams fois 150 actions libérales. Ça fait 450 dirhams. 4 liés à ton pour le montant 450 dirhams. TVA c'est 10%, donc ça fait la ça, 20 dirhams. TVA égale 450 dirhams fois 10%. Regardez ça, t'as mis 45 dirhams. 45 dirhams. Concernant le reste, principe d'équilibre, total débit égale à total crédit. Donc, on va 5 lié à la banque. Donc, banque, je ne peux pas total débit اللي هو 51000 total crédit pardon 51000 زائد 750 غنقصو منه داكشي اللي عندي في الديبي اللي هو 450 ناقص 45. ندير ان بتي كالكول. دونك 51750 غنقصو منها 495. Donc 51255 51255. Voilà. D'accord. Concernant le libellé, c'est livraison sortie de 150 actions TVP CD. On a mentionné la sortie ou la cession. كان عندي avis de crédit بحال دابا كتصيفط لنا لا بنك avis de crédit numéro شي حاجه يجي لنا ندير avis de crédit numéro
13 شي 13. الوغ الا فهمت هاد لي زيكريتور كونطابل نضمن لك انك ما تلقاش مشكل في لي تيتر. خصني نحفظ باش نقول لكم اللي كاين، خصني نحفظ لي زيكريتور كونطابل كونسيرن لا سيسيون لا سورتي. هنا هادو بعدا ما كيتبدلوش، هنا كتقدر تبدل غير هادي برودوي نت سور سيسيون تي في بي، تقدر تولي شارج نت سور سيسيون تي في بي الا كان عندي الريزولتا دو سيسيون نيجاتيف. با فورسيمون يعطيوني في المثال البري دو سيسيون ولا الكوميسيون بونكير ولا شي حاجه، دي فوا يقدر يقول لك في المثال كونسيرن لو ريزولتا دو سيسيون موان فالو دو 150 درهم مثلا ولا بلو فالو 2000 درهم، ما نعرف ديك الساعه واش شارج ولا برودوي. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان. اللي ما فهم شي حاجه يقول لي خلي لي كومونتير لتحت، غنحاول نجاوب لو ماكسيموم بوسيبل. دمتم في رعايه الله، ابيانتو ان شاء الله.